الزرقاء. واش ايوب؟ صح فطورك. صح فطورك وصح فطور. شنو هي المقولة تاع اليوم؟ وتسناح ايوب يا خويا. سمعنا. يا والجيب معمر بالمال والراس فرغان، واللسان معمر بالعسل والقلب فيه القطران. يا وحنا ربي معانا والصبر دوانا، واللي قدر ما ينسانا، واللي قالنا كلمة عيانا نخلو ربي مولانا. خويا ايوب، يا ويفرحوا منين نطيح بيك ويحسدوك منين ربي يعطيك. تحيا رجال من عند خوكم الزرقاء المعلمة، والصحة فطوركم خاوتنا. راك زين. خويا راك سمعتها ايوب، وسمع لي ما سمعتش يا خويا. واش ايوب؟ الزرقاء نهار شباب مع توزيع les amis شابة. نعطوا لهم حبه. وزع. خويا. وزع. يا والصحة تجيب المال والصحراء تجيب الرمال، وما تعرف قيمة باباك ويماك حتى تزيد مرتك حداك، ومن غير باباك ويماك ما كاش اللي يوقف معاك. اللي قلبه صافي وعينه مليانة ما تشوف منه غدر ولا خيانة. حنا من بكري عندنا النيف، تحبونا ولا تكرهونا c'est كيف كيف. خويا ايوب، عشقوا في الدنيا ونساو الدين، حبوا نساو وسمحوا في الوالدين. وش من نهار شباب اللي بقى يا ايوب يا خويا. big dédicace كاع الرجال من عند خوكم الزر. ما عندك ما تقول ايوب؟ الله يثبت العقول ان شاء الله. ثاني يا الله زلمة. يثبت العقول من عند آمين. المعلومة. تضحك ايوب ها؟ ما لقيت ما نقول لك يا خويا. ربي يسجيكم، ربي يسجيكم. وزع وزع. يا وسال اللي راح وما تعاودش تفكر فيه، واللي خلاك بالك سبه امشي وخليه، والحب في القلب اللي يعرف معانيه، واللي حبك من قلبه في عينك خبيه. يا ويا مات العز مشات والناس اليوم جاحوا، نسا قباحوا والرجال سراولهم طاحوا، القلوب قساحوا والحبيب يخمم غير في صراحو، والمارك صح وقليل اللي يفهم صيحته. يا وصبرت وما صبر، راه كل باب مقفول عند ربي عنده مفتاحه. خويا ايوب، واش من فايدة نحل بالعسل؟ واش من فايدة القلب الا كان كحل؟ وهادي big dédicace الناس قسنطينة، وتحيا 58 ولاية من عند الزرقاء معلمة. واش خويا ايوب؟ وهدا الرجولة اليوم اخويا. وجمعة مباركة les amis خاوتنا. وزع وزع. يا واللي واثق من كلامه يعرف واش يخرج من لسانه، ما تمدح السلطان ما تصبح خديم تطيعو، ولا تسبع عمرهم لا يضيعوا، والراجل الحر عمره لا يبدل علامه ولا يبيعو، واللي يدير الفلشال صحاب منه ضاعوا. يا والراجل باين والطحان ديما باين، والله يرحم الظروف اللي خلتنا نحطوا النقاط على الحروف. خويا ايوب، يا وجبدوا روحتهم شوية زعما باش نتوحشوهم، يا درنا ال virage وحنا نسيناهم. وتحيا الرجال من عند خوكم الزرقاء المعلمة، les hommes خاوتنا. ايوب. الزرقاء خويا تبدل كاع الوقت يا. كاينه يا ايوب كاينه. واش راح نقول لك، وحده من الكتاب الزرقاء. هنا ايوب. وزع وزع. وقرا الكلام وفهم المعاني، بابا الدنيا وصاني، ما تهجر ما تعيش براني، ما تخالط الخاين ما تصبح وحداني. يا ويلا حبيت تعمر راسك عمر راسك بالكتوبه، وإذا حبيت تفهم رد بالك من الديوبه. يا وتبدل الحال ولا محال، ولا الحبس الرجال، ولا الفهم يقادر الرجال، والسراق رزقو حلال، والناس نساء عبادة ربي وراهي تجري مور المال. خويا ايوب، يا والحمام يطير والعودة تسير، والرجال تخدم والطحان ورخيص يحسب ويغير. وتحيا رجال من هاد الزرقاء المعلمة، انا نحبوكم يا خويا. وين كانت هذه يا الزرقاء؟ خرج لي اش كان في راسك. الزرقاء. ايوب خويا. الزرقاء اليوم وحده اللي جاب المعصية يا صاحبي. رانا هنا يا ايوب يا عطي الغالي. لهم البلوط، وزع وزع. يا وعيبك غطيه وما تفتخرش به، واللي باعك بيعه في الواد رمية، ورخيص لا تشريك سيبتو خسارة، والكيان في القلب تريح حماره، وقلبك سايسو ولا تقسيه، والدنيا صعيبة وغداره. يا ولبس قدك وشوف المراة اللي تواتيك، وما تكونش كيما اللي هذاك الدنيا غراتو، وما تقولش راني عزيز وفلان يشتيك. يا والطمع في الدنيا سمح حتى في صلاتو. خويا ايوب، كاين ثلاث حوايج بالك منهم: المراة اللي تاكل وتنكر، والصحة كي تغدر، والدنيا كي تبات عندك وتصبح عند واحد اخر. وهادي big dédicace لخويا طارق، وربي يحفظ لك ان شاء الله بنتك اميره من عند خوك الزرقاء المعلمة. خويا طارق، وليد السباع الى ناضي يخلع، وليد الديب الى ناضي يخدع، وليد الهام تحطه في الجنة يصبح لك في جهنم. تحيا رجال من عند خوكم الزرقاء معلم يا المعلمة. الزرقاء، وتحيا معلم. طارق خويا. les amis ديمونداو لك توزيع من القاموس. يا ودي رانا هنا يا الغالي. وزع وزع. يا وخيار الماكلة العسل، وخيار الصحبة الراجل الفحل، وخيار السكنة في راس الجبل، وخيار الكسبة الخيل والجمل، وخيار الكلام ما قيل ودل. يا والناس من لحمك ودمك باعوك، ما تلومش الناس اللي البارح عرفوك. يا والحوت ياكل الحوت وقليل الجهد يموت. يا وحنا قلبنا كبير، يا واللي تمنانا الشر نتمناو له الخير. خويا ايوب، يا كاين شي عباد يا العزيز يا الغالي، اللحية خرجت موجعهم والرجله قاعدة تحصلها. تحيا رجال من عند الزرقاء معلمه. معلم يا الله يا ايوب يا خويا، وكل شر.